السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفو كيفاش نحسبو لي ماتريس في الآلة الحاسبة. وكما تعرفو أن الامتحان كيتعطانا على شكل كوسيين في السيمستر الأولى، ومن الأحسن أنك تستعمل الآلة الحاسبة باختصار الوقت باش تتأكد من الجواب ديالك. وحتى بالنسبة لأن هاد الكور هذا تتعطى عليه واحد النسبة كبيرة في النقطة ديال ليكزام. دونك غادي نشوفو كيفاش أنك تتأكد من الجواب ديالك. دونك غنبداو بالماتريس كاري، الضرب ديال ماتريس كاري دوغدر دو. غنشوفو غضغط على مود ستا ماتريس، تلاحظ قدامها ستا ماتريس. غنختار الماتريس ا، غنختار عندنا ماتريس كاري دوغدر دو 5. غندخلو لي شيفر، باش غندخلو لي شيفر غنديرو بجوج، خصك تضغط على تساوي باش يدخل لك لي شيفر في الماتريس. وضغط على واحد، لي شيفر تيدخلو في الماتريس ليني باغ لين. 3 2. باش غندخل الماتريس وغادي ندير لها اونجستري في الآلة الحاسبة، غادي نضغط على ا سي. دابا الماتريس دخلات ياك، غنشوف غنضغط على شيفت. كما تلاحظ 4 عندنا ماتريس، غنضغط على ماتريس، عندنا ماتريس 4. دونك غادي نضغط على شيفت، وخصني نزيد واحد الماتريس اخرى باش ندير الضرب. باش نزيد هاد الماتريس هادي غادي نضغط على واحد ديم. غنختار الا اختاريت شوف الا اختاريتي الماتريس ا غادي الماتريس الاولى اللي خزنتي غتمسح. دونك غتختار الماتريس بي، ناخدوها دوغدر دو، ندخلو لي شيفر واحد موان ان دو. غنونجستري الماتريس، غنضغط على شيفت 4. غنستدعي الماتريس ا، غنضغط على 3، ندير الضرب ديالها، ندير شيفت عاوتاني 4. نضغط على خصني الماتريس بي، نستدعي الماتريس بي، نضغط على 4. دونك هي الماتريس ديالنا. عندك 3 3 5 0. هي الماتريس ديالنا. دابا غنشوفو كيفاش غادي نحسبو ديتيرمينو في الآلة الحاسبة. كما تعرفوا ان ديتيرمينو ميمكنش لينا نحسبوه لشي ماتريس الا ما كانش ماتريس كاري. مثلا باغ اكزومبل هاد الماتريس اللي عندنا في شي ماتريس ماشي كاري بحال هادي، ماشي كاري، عندنا لي لين دو لين و 3 كولون، هادي ماشي ماتريس كاري. دونك غنشوفو كيفاش نحددو الماتريس، نحددو ديتيرمينو لهاد الماتريس هادي. الماتريس دوردر 2، الماتريس كاري دوردر 2 ديتيرمينو ساهل ديالها، ولكن الماتريس دوردر 3 شويه قاصح. دونك غنشوفو كيفاش نحددوه في الآلة الحاسبة واختصار الوقت، وباش تكون الإجابة ديالتنا صحيحة في ليكزام. دونك غنضغطو عاوتاني على مود وغنديرو ماتريس، غنختارو ماتريس الأولى أ، عندنا دوردر 3. غندخلو لي شيفر، عندنا 1 0 موان 1 2 3 5 4 1 3. غادي نخزنو هاديك الماتريس. دونك غادي نضغطو على شيفت 4 ماتريس، غنضغطو على 7 تسمى ديتيرمينو، اختصار الديتيرمينو تسمى دي او تي 7. غادي نديرو شيفت عاوتاني وغادي نستدعيو الماتريس ا 3، وغادي نسدو القوس وغنحسبو. ها هو الديتيرمينو ديالها هو تيساوي 14 ديال هاد الماتريس هادي الماتريس. ديتيرمينو وكيفاش نديرو الضرب ديال المصفوفات ديال المصفوفات. بالنسبه للضرب، الطريقه ديال الضرب اللي درنا في الكاليكاتريس ممكن دير بها الطريقه ديال الجمع والطريقه ديال الطرح. دونك سالينا الفيديو، وغادي نشوف الا وصلت لشي حاجه جديده في الكاليكاتريس غادي نبارطاجيها معكم. وبالنسبه كاين واحد الاكزام اللي داروا الناس ديال 2017 في السيمستر الاولى ديال الفيزياء في الثيرموديناميك. الا بغيتونا نديرو نحط التصحيح ديالو على شكل فيديو وكيفاش الطريقه تجاوب عليه، راكم تخليو الموافقه ديالكم في لي كومونتير. دونك نبقى ليا الا نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.